السلام عليكم. La chaudière Sony Tefal هذه جاتنا خالصة، عاود درنا لها التجديد تاعها، مولاها ما خسرش عليها ولا وفراك، الفراك ما خسرش عليها. درنا لها التجديد من ال A ل Z، ديمونطيناها par pièce، فهمت كيفاه، نقيناها، درنا لها nettoyage général، la rouille تاعها، ال faisceau تاعها عاود رديناه، هاي تشعل ها très bien بصحتو مولاها. المسخون هاوليك بصحتو مولاها، بالبركة عليه، ان شاء الله يعقب الشتاء بالهنا، وان شاء الله نشوفوها على عامين، ان شاء الله نشوفوها على 10 سنين. قاعد نتمناو له حنايا ما تفناش، فهمت؟ اي حاجة تخدم هذه حاجة معروفة باللي راح تبوشا بال calcaire، راح الاخر. Bon révision تاعها على عامين ان شاء الله، واذا كانت ال calcaire عنده بزاف راح تقلل المدة اللي راح يتركب فيها ال calcaire. بالبركة عليه.